البفتيك البلدي المقرمش اللي القشرة بتاعته ما بتفكش أبدا، أحلى طريقة هتجربوها بجد وطعم يخلي أي حد ياكل صوابعه وراه. أول حاجة هستخدم اللحمة من وش الفخدة، بقوله للجزار عايزاها بفتيك أو اسكالوب بانيه. والمهم جدا ما تكونش الشريحة تخينة، لازم تكون رفيعة علشان تستوي بسرعة وتفضل طرية. التتبيلة السحرية بقى، بجيب بصلتين كبار واضربهم في الكبة جامد جدا لحد ما يبقوا ناعمين خالص، وباخد البصل بميته زي ما هو وأضيف عليه 2 بيضة، ملح، فلفل اسود، 2 معلقة كبيرة صويا صوص اختياري، ونقلب كل حاجة مع بعض. وما بصفيش مية البصل لأنها دي سر الطراوة والطعم. وكمان ما بزودش توابل كتير علشان طعم اللحمة نفسه يفضل واضح وجميل. نسيب اللحمة في التتبيلة حوالي 3 ساعات. بعد كده نحضر طبق واسع فيه بقسماط ورشة صغيرة جدا فيجيتار. ناخد شريحة البفتيك ونمسح التتبيلة الزيادة منها كويس جدا، وبعدين تنزل في البقسماط. أهم سر بقى علشان القشرة ما تفكش، لازم نضغط جامد جدا على البفتيك من كل ناحية. الضغط ده هو اللي بيخلي الطبقة الخارجية ماسكة ومستحيل تفك. التحمير، الزيت يكون سخن وننزل شريحتين بس كل مرة، ما نزودش الكمية علشان الزيت ما يبردش ويسود. ودرجة النار تكون متوسطة. لو النار واطية قوي البفتيك هيشرب زيت ويبقى طري، ولو عالية قوي هيتحرق من بره ومش هيستوي من جوه. النتيجة بفتيك مقرمش من بره وطري وعصاري من جوه. ما تنساش تصلي على الحبيب. اعملي لايك وشير علشان نوصل لأكتر عدد ممكن. اللايك مش هيفرق معاك، لكن بيفرق معايا جدا علشان نقدر نستمر وننشر كل جديد.